شوف الدراري، double strike، شوف دات كلشي. باب كتشوف شي واحد خرج من la scène، نوض كنهبط كنتلي كنضربو كنطلع كنريح عاوتاني. السلام عليكم اخوت، شكرا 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 الناس les commentaires كاملين ديالكم واعرين بزاف. شكرا الناس اللي دعموا هاد la vidéo، اللي دعموا les vidéos القدام ب j'aime commentaire، شكرا لكم بزاف، شكرا من القلب من عند عمر بيش فلوغ. الناس كاملين متبعينا هاد la chaîne، غنبقاو غادي ان شاء الله لقدام، ديما الجديد، ديما الحصائل، ديما السفرات، موجودين لكم bien sûr des voyages، موجودين لكم بزاف الحوايج. واليوم في هذا ال vlog حان الوقت باش نوريكم ال bateau اللي خدينا. الناس اللي في انستغرام راه شافوه déjà، قلت لكم ديما دخلوا عندي الانستغرام، الناس شافوه في انستغرام، شافوا le reel اللي لحت في انستغرام، شكرا لكم بزاف. ودابا قبل ما نبداو هذا ال vlog ديالنا ندير لكم واحد cinématique على ال bateau جديد عاد ندويو عليه ان شاء الله، خليكم مع ال cinématique. Yeah. Mine. خوت، واخيرا كيف ما وريتكم في ال vlog الاخر درت لكم واحد la publicité ديال les bateaux، وهذوك les bateaux اللي درت لهم la publicité c'est des bateaux Jeanneau. راه ما غاديش ندير la publicité شي حاجه اللي ما غنخدمش لكم. Jeanneau c'est parmi les meilleures marques de bateaux، c'est une marque française اللي واعرين بزاف، les coques ديالهم صحاح بزاف. donc الدراري هذاك ال OCW Marine راه كيبيعوا des Jeanneau في المغرب W ب la garantie عام، donc تبرع مع راسك اللي بغى يتبرع في les bateaux، تبرع مع راساتكم. وانا خديت Jeanneau Cap Camarat Open 6.5، 6 متر ونص، موتور 150 عود. صراحه خديت combo زوين بزاف، جديد ال bateau كلشي فيه زوين. غنجربو كاملين، غنديرو بيه تريبات، غنسافروا بيه، غنمشيو بيه لمغلا ان شاء الله وبحول الله. ما غاديش ان شاء الله نبقى نبدل ال bateau، الله يجعل البركه. هذا هو ال combo اللي كنت باغي، داكشي اللي كنت باغي لقيتو. donc نخليكم مع هذا ال vlog نقدم لكم فيه ال bateau، فيه كلشي الدراري، فيه des porte-cannes، فيه vivier، فيه sondeur، فيه كلشي، ما فيهش غير T-top على الشميشه. donc اللي يخرج معايا غادي يتبرونزا مزيان. ما بغيتش ندير T-top parce que il prend beaucoup de place، donc بغينا نخليو la place متيسعه، اراك الصياده، اراك دير اللي بغيتي. شكرا لكم الدراري، ونمشيو نقصدوا الاعماق لاول خرجه معنا في البحر ان شاء الله. اول خرجه مع نخرجوا مع الاخوان كاملين، غتشوفوا الاخوان كاملين وغادي نمشيو نقصدوا البحر. الله يجيبها سمينه. شكرا لكم. من بعد ما شفتوا ال cinématique ديال ال bateau حان الوقت اللي غنخرجوا فيه ان شاء الله. اول وحدين يخرجوا فيه هما الوالده ديالي والعائله ديالي القريبه، ثاني وحدين غادي يخرجوا فيه هما اصدقاء المقربين ياسر والناس اللي بعت لهم ال bateau اللي غيكونوا معايا اليوم، يوسف وحمزه، و ناقصنا واحد في الناس الحباب هو خويا خليل. خويا خليل malheureusement خارج يصيد bateau، mais غادي يخرج معنا على المقارب في المغلا ان شاء الله. donc ال bateau كيف ما شفتوا هو Jeanneau Cap Camarat 6 متر ونص. علاش بغيت ال Cap Camarat؟ parce que متيسع. دابا نقدموا لكم قبل ما يجيو الدراري. alors كتشوفوا هنايا معايا الموتور 150 عاود 4 طون، les porte-cannes هنا فين كتبرك، هنا جوج بلايص. هذا هو le bateau. الدراري درت واحد الحاجه واعره بزاف، هو ال sondeur اللي encastré، la sonde اللي كنقول لكم عليها. اهم حاجه عندنا في ال bateau حنا هو ال sondeur، parce que حنا ال bateau دايرينو الصيده ماشي la plaisance. خدينا واحد la sonde 1 كيلو 600 واط الدراري، ultra puissante، Lowrance HD 9 Live. الدراري البارح درت واحد test خفيف ما يمكنش كيفاش كيبين لكم، شي خطير تبارك الله، خطير ديال بصح. donc الله يدخلنا بالصحه والسلامه. ما غنبقاش نبدل ال bateau، هذا واعر. راه علاش قلت لكم ذاك النهار دويت لكم على ال Jeanneau اللي كنا كندوي عليهم في طنجه، parce que راه هذا c'est un Jeanneau بحالو بحال الاخرين، ماركه وحده، c'est une coque française top، واحد la qualité فيها واعره بزاف، stable بزاف د الحوايج اللي كنت نقلب عليهم. واو اتساع الدراري، شوفوا معايا اتساع، اتساع هو هذا. حاولت نبين لكم الدراري بال cinématique l'extérieur du bateau. واليوم غنمشيو نديرو test، ما غاديش نمشيو نضربوا الحوت، غادي نمشيو نصيدو. ماشي focus على الحوت بزاف، ولكن الا جا الحوت مرحبا به. حنا راه الدراري راه سنين وانتم كتشوفوا في الحوت في la chaîne، la chaîne ديما غيبقى فيها الحوت، ولكن ملي كنكون ناخذ bateau جديد كنبغي نوريكم كيفاش كيمشي في الماء، كيفاش la stabilité ديالو. ولكن غنمشيو نصيدوا الحوت، فهمتوا؟ غنمشيو نصيدوا الحوت. اليوم معنا الناس العزاز، معنا ياسر، معنا يوسف، ومعنا حمزه. هما الاولين غيمشيو معايا في هذا ال bateau، ومن بعد نتوما كاملين غتخرجوا معايا، نتوما كاملين غتخرجوا معايا في هذا ال bateau. الدراري تساع كانوا يكونوا حتى 8 الناس في ال bateau، ولكن pour la pêche غنكونوا 7 الناس maximum حتى 6 الناس. وعلى مولانا الله يجيب سمينه، طلوع الشمس الله يجيب سمينه ان شاء الله. الدراري كنا قلنا غادي، قلنا شكون غيجي؟ ياسر ويوسف وحمزه. ها يوسف، هو سي يوسف، مرحبا بك، من الناس اللي خداو ال bateau. الله يدخل لكم بالصحة والسلامه. امين. ورزيق ان شاء الله. الله يدخلوا عليك. امين امين. كي جاك بعدا؟ تبدل؟ لا، تبدل carrément. تبدل ياك؟ تبدل. ما شي شفتو في الاول ماشي والو. ça n'a rien. 10 ايام ولا 12 يوم ديال الخدمه. والناس اللي كانوا معنا وقفوا معنا بزاف. والسي ياسر، كي جاك اخويا ياسر؟ خويا شوف، no comment. ياك؟ لا، تبارك الله. عمل جاد. وقتنا 10 jours ديال ديال تماره. ديال تماره. ديال تماره. mais ال résultat كاين الحمد لله. كاين ال résultat. الحمد لله. الله يسخر. الله يحفظك، merci beaucoup. معنا حمزة ما جاش حمزه. فيه الحق. عندك الفالطه ياك؟ فيه الحق. فالطه، غياخذ لينا bateau. صافي، يا bateau واحد. ياخذ لنا bateau، ماشي مشكل. الدري ما نتسناو ياك؟ صافي مشيو. لا لا. ما جايش ما جايش. لا، ما غيجيش ما غيجيش. هو شاهد عليك السي يوسف. حافظ عليه، انا حافظه. حمزة راه واخا يفيق دابا ما غيعيطش. ما غيعيطش. يلاه مشيو. غيحشم. هاك على مولانا نديرو واحد ال test، نمشيو على مولانا الله يجيب سمينا ان شاء الله. اول سمكة غتطلع في ال bateau، هو اللي كنبقى ديما نفكر شنو هي اول سمكة غتطلع في ال bateau الجديد. شنو هي اول سمكة غتطلع في ال bateau الجديد؟ هذه. اه. انا كنقول ان شاء الله شي dentée. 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 انت سير. انا dentée. dentée. انا كنقول courbine وشامه و dentée، شي واحد مرصه ديال الحوت بغيت تطلع، وال bateau كبير خاص كلشي يطلع فيه. ان شاء الله ان شاء الله اللي جاب الله مرحبا بها، ان شاء الله يكون مريزيق حتى هو ويضرب طنطوني كيف ما نضربوا الاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. donc الله يجيب سمينه. دابا غادي نشقوا الى الاعماق ان شاء الله. كيف ما قلت لكم الخوت، اليوم غير test ديال ال bateau، غادي نتيستيو ال sondeur، غادي نتيستيو البحر، غنتيستيو ال bateau. الحمد لله كلشي مزيان، la consommation كلشي، ولكن غنجيكيو جاب الله مرحبا، ما جابش الله راه غنبارطاجيو معكم le vlog. donc دابا غنصيدو في هذاك l'épave اللي كنا صيدنا فيها اخر مرة فاش تاعنا مع ال bateau، غادي نصيدو فيها، لقينا فيها الحوت، غنجربوا على مولانا الله يجيب سمينا. حنا غنسلحوا. سي يوسف واجدين؟ واجد. سي ياسر؟ صافي. يلا على برا اخوان كيجيكيو، خوت كيجيو، وانا كنحاضي كلشي، حاضي ال sondeur، حاضي كلشي. اللي زوين وبغا جدو قريد، هذا هو اللي غيولي السبيطار ديالنا. ها هو اللي جدو قريد هنا فين غيتكا ان شاء الله. ها انتم والصياده راه اللور، ولكن راه ما كنصيد هكذا. شوف ها الدراري، الصياده تصيد هكذا، تبرك هنا وتصيد. ها 6 متر ونص، تسيس عليا مع راسك نعمس. شنو الدراري كتيبان؟ ها وكتسمعوني الدراري كندوي هكذا والدراري في الصالون، حنا في البيت. اه، في الصالون وفي البيت، كل واحد بلاصتو. voilà، غنديرو des dérives، غنصيدو ان شاء الله profondeur ات بزاف، les conditions sont parfaites. احسن نهار تيسيي فيه ال bateau ديالك هو يكون البحر flat، parfait، perfecto perfecto. ربعه السبوطات كنقلبوا، صراحة l'activité ديال الحوت ما كايناش. حنا ال sondeur اللي عندنا ما كيكذبش. دابا هذا 600 واط في ال profondeur صغار 40 50 متر كتعطيك exactement شنو كاين، كاين ما كاينش، ما كتكذبش. دابا كندوزو فوق الحجر، كاين الحجر ولكن l'activité ديال الحوت ما كايناش. ولكن هذا يلاه الصباح، شحال في الساعة دابا؟ يلاه 9 الصباح، نبقاو نجيكيو ان شاء الله تيجيب الله التيسير. تبقى تقلب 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 تيجيب الله التيسير، ما يمكنش ما يجيبش الله التيسير ان شاء الله وبحول الله. الدراري هذا هو المصيد العاشر تقريبا، والو. كنصيدوا، l'activité كاينه وكاين الحوت ما واكلش. باش تعرفوا الدراري بان راه ماشي انا يوميا كنخرج كنجيب الحوت. ما كاينش شي واحد في هذه الكره الارضية كيخرج يوميا كيجيب الحوت، ما كاينش. نهار تجيب، نهار ما تجيبش، نهار تجيب بزاف، نهار تجيب شويه، نهار ما تجيب والو، نهار تجيب. هذا هو البحر، كيخليك ديما la surprise. انا دابا ثلاثة كنجيكي وكلشي كيجيكي والو، كاع المصايد زدنا عليهم، l'activité كاينه ما باغيش ياكل. وقيلا هذا ال bateau ما بغاش يطلع الحوت، هذا وقيلا اول حوته غيطلعها هي ال marlin. ولكن اليوم عرفنا واحد الحاجه، c'est que درنا le test ديال ال bateau، الحمد لله كلشي مزيان. درنا le test، عبرنا l'essence شحال كي consommer ال moteur، شفنا la sonde اللي خدمنا اللي خدينا، شي تبارك الله détection كتعطيك داكشي واعر، الحمد لله كلشي مزيان. المهم عندنا ونقلبوا ونعرفوا شنو كاين. اما الحوت غادي يجي الحوت، ما جاش اليوم غيجي غدا. هذا ال vlog هذا باقي طويل، هذا ال vlog غتشوفوا الناس اللي يخرجوا معايا الاثنين، غتشوفوا الناس اللي يخرجوا معايا من بعدو، وغتبقاو تشوفوا الناس اللي كيخرجوا معايا وتشوفوا الحصيلات كاملين. خوت احنا خرجنا الله يجعل البركه، اليوم داز test، دوزنا test مع الاحباب والاصدقاء. ياسير قول لنا. اخويا test هو هذاك ال bateau تبارك الله. مزيان. Confort، خارجين tranquille. سي يوسف كي جاتك الخريجه؟ خرجه معتبره. مزيانه، كي جاك ال bateau؟ تبحرنا، خرجنا، جينا، الحوت ما كاينش. حنا l'objectif كان اليوم هو اللي test. ال bateau. Voilà. ال bateau راه ناضي. ناضي. صافي، خاص غاي خصها يضرب طنطوني خاص دابا. يجيب طنطوني. Sondeur مزيان. يجي ان شاء الله la sondeur niveau اخر. Sondeur خطير، شفنا بزاف د الحوايج. سي يوسف مبروك عليه ال bateau جديد، الله يدخل عليه بالصحة والسلامه. تا هو غنبداو نديرو خرجات مجموعين تابعينا وغنمشيو لاعماق البحار وما كاين على الطنطوني. Donc الدراري شكرا لكم على المتابعه، نتلاقاو في partie 2 مع الاصدقاء والحباب اللي غيخرجوا معنا ان شاء الله. نتلاقاو غدا ان شاء الله. صباح الخير عليكم الاخوان. من مورا ال vlog اللي درت انا وياسير partie الاولى مشينا جربنا ال bateau. هاد ال vlog قلت لكم غادي نقدموا لكم bateau. دابا غنديروا خرجات مع بزاف الاصدقاء. مشينا ذاك النهار صيدنا جهة دافيد، اليوم غنمشيو نصيدوا جهة كازا ان شاء الله، ونشوفوا الاجواء كي غدوز ان شاء الله مع الاصدقاء. Donc من هذا اليوم هذا غتشوفوا بزاف ديال الفلوغات مع الاصدقاء اللي غيدوزوا معنا في هاد la semaine كاملة. غتشوفوا الحوت كامل اللي ضربنا الدرعي، وغنقلبوا على الحوت كامل ان شاء الله. واحد الحاجة اخرى c'est que الدراري نسينا، ال bateau القديم اللي كان عندي صيدنا فيه كاع انواع الاسماك، كوربين، شامة، dentée، كاع انواع البطيخ وكل شيء. هذا الدراري مازال على الله اين حوت غيطلع الله اعلم، ولكن غتكون مفاجاة. هذا ال bateau هذا غنضربوا به des records، عقلوا عليها ان شاء الله، des records ان شاء الله. على مولانا نتسناو الاصدقاء ونمشيو جهة الدار البيضاء ان شاء الله. نخليكم مع ال partie طويلة بزاف بزاف بزاف. شكرا لكم. الدراري كلشي كيصيد، انا منصف، انا عصام، انا امين. خصك تهبط. Voilà voilà، ومعنا ادم، معكم le تانتوني. Bravo. Allez Omar. Merci merci. قلت لكم غنصيد معكم واحد شوية نضربوا شي درعيه. كيهرب من عندي وكيجي عندك. تبارك الله ما شاء الله. درعي ضربها الفوق، شوف شنو كيصيد، ضربها الفوق. الله يجيبها سمينه هاد الدرعي. في الارض. يا سلام. تبارك الله. Voilà. ما شاء الله. كنكون بارك الدراري. شي حاجة ماشي هي هذيك. شي حاجة ماشي هذيك. الله يحفظك. كنبقى بارك الدراري. شوف la sonde الدراري ها هما كلشي كيصيد، ها هما. بارك. كتشوف شي واحد شي دري يخرج من la sonde، كنوض كنهبط كنتلي كنضربو كنطلع كنريح عاوتاني. درعي بدرعي. يجيب الله الكراندي. هاري هاي هاي درعي، سير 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 سير. Voilà، فاش يبان قولها ليا درعي. ديما فاش يكون شي واحد مقوس، الاخرين اللي حداه كلهم يجمعوا. سان بيير، سان بيير، اش بان لك مروان؟ سان بيير ولا وقيلا الدرهم، وقيلا سان بيير حيت سان بيير، سان بيير بو سان بيير. صافي حدث مني نقول لك درعي، الله يهدى. Voilà، الله اكبر. برافو، قتلتيه لتحت، bravo bravo. ها هو le درعي، يا سلام. اوه طنطوني، شد هكذا. يا سلام يا سلام، درعي زوين. الله يعطيكم الصحة. درعي ديال les épaves، صحاب مروان. الله يعطيك الصحة السي عمر. العقوبة لسي سعيد، عقوبة لينا. سي عثمان، عبد الرحيم، عمر ومروان، صحة وراحة، خيبولو صحة. الله يجيب شي 20 اخرين. ان شاء الله. ان شاء الله. لا مزيان مزيان. ديما البوسه. بوسه. ديما ديما بوس مومو ردوا المو ديما. الدرعي الاول، باقي نهار طويل، كنا 6 في ال bateau، واحد مشى مسكين، شدو قريد Pro Max، ما قدش يصبر معنا وخرجناه، ولكن باقي دابا عندنا تبارك الله واحد 10 ولا 15 مصيد غنمشيو ليه. كنبداو من المحمدية وحنا غاديين، الا كنا غنجدو الشرقي كنمشيو حتى لبوزنيقه، كنا غنجدو الغربي كنمشيو حتى للدار البيضاء. الدراري كلشي عاجبو الحال؟ نشاط نشاط السي مروان، نشاط عمر، جو زوين. جو زوين، كلشي زوين، اجواء صيفية، يا سلام. درعي. مروان ديالي كويزات نوبتي. قادري ها واش ليه زيد أخي، زيد. كيف بابا؟ برافو. بصحتك. برافو خوت، ياك؟ خوت. برافو. بصحة وراحة. الله يسلمك، نبقى نصيد بغيت نضربو، قلت لك قلت لك. ها انتم الدراري، خليت الدراري كيصيدوا لقدام، ها هما ها الدراري. عثمان شنو قال؟ قال لي شنو قال؟ لي غنضرب بها الغوصيه، قال لي. قلت لهم الدراري غنبقى نصيد نصيد نصيد. الدراري دابا هو عثمان سميتو سعيد، الدراري ضرب عليه حوت غليظ، ضرب عليه حوت غليظ، ويقول لي عمر هو شنو ما فيراش فيه، بغاني نصورو ويمشي ليه الحوت، بقاو شادين فيه الدراري. بقى يجي عمر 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 تمشى لك. الله يغلب عليهم. حصيله في الدرعي. دابا هاد الدرعي الثاني ضربته بواحد leurre ايكا صغيور، بقيت قلت لهم غنبقى بيه تنضرب الدرعي، وجاب الله واحد الدرعي ياسر. ها هو مروان، العقوبة شي dentée. اللهم امين. شي dentée، شوف مطبط. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. dentée ولا شامه. ولا شامه. ان شاء الله. هذا مولانا، ها هو الدراري. لا حجره، تبارك حجره مزيانه. لا لا، حجره مليحة تبارك الله. بحال الاخر بحال. ها ضروري. يلا متتبعين، قولوا لي شنو غندير ليه دابا. كلشي كيقول غادي يضرب ليه بويسه، بويسه، يا بويسه. اوت حصيله في جوج دراع اليوم، الله يجعل البركة. اصدقاء، واش عجبكم النهار ولا لا؟ اللي برك قدام ما كيضربش حوت، ولكن غير زوين ياك، غير رائع. الله يحفظك اخويا عثمان، الله يحفظك اخويا عبد الرحيم، الله يحفظك. مروان من فرنسا، مرحبا بك اخويا مروان. انت ضربتي درعي درعي، كي جاتك l'expérience؟ زوينه؟ زوينه، belle sortie، deux bas. Oui. Impeccable. بخير. خيره كاع. صحة وراحة الله أبو مروان. يعطيك صحة الصحة. وراحة. عمر. ان شاء الله. عمر. Ça va. Ça va، كلشي مزيان؟ الله يحفظك. الله يحفظك، عجبتك صاحبتي؟ الحمد لله، دازت زوين. الامور، دازت الامور ناضيه، مشينا تسالينا هما دانا les points، مشينا ضربنا، ما صدقاتش pour nous، ما صيدناش. هذا هو ولكن مرة البحر. اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. تنعاود نرجعوا معاهم. ان شاء الله، مرحبا با عمر، مرحبا بك. هذا هو البحر، كل مرة شنو كاين، كل مرة شنو منحوس غيضرب عليك، كل مرة ما كتعرف شنو كتمشي تصيد على الله، ولكن ما كتعرفش شنو غيجيب الله. والمفاجاه جاية في vlog مورا هذا، ضروري مفاجات. Donc كتشوفوا داكشي ديال صافي، هادشي اللي فهمتي عارفين، طنطوني طنطوني ان شاء الله. وقفك الفوق. خذ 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 خذ.